ومساء الخير عليكم في هذا لو لايف كما العاده نهار الحد مع 6 ديال العشيه. مرحبا بجميع الناس المشتركين في هذه العائله والناس الجدد اللي غادي يلتحقوا بنا. مرحبا بكم كاملين باش نجاوبوا على مختلف الاسئله ديالكم الجنسيه، الطبيه، اجتماعيه، النفسيه، اي موضوع اجتماعي اللي بغيتو. حنايا راه الاشاره باش نناقشوا المواضيع ديالكم والمواضيع ديالنا والمواضيع ديال اي واحد واي استشاره. مرحبا بكم كاملين بيان سور في هذا لو لايف اللي تيكون دائما نهار الحد مع 6 ديال العشيه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانكم ما ناقصكم حتى شي حاجه et que vous n'êtes pas un peu perturbé par ce coronavirus اللي منتشر فريمون بواحد الطريقه اللي هي كبيره. وكنشوفوا بانه بزاف ديال الدول الاوروبيه وغيرها اللي هما والاسيويه اللي بزاف منتشر فيهم هذا لو فيروس. بالنسبه للمغرب الله يحفظنا وينجينا ويوقف الباس كما تنقولوا، لانه كينتشر غير بشويه بشويه، ولكن بالمساعده ديال كل واحد بالوقايه باش لهذا الفيروس غادي تحد ان شاء الله. مي جو بونس كو دابخي اخر بلاغ ديال اليوم في المغرب واصلين ل 28 حاله. خصنا جو بونس كو الدوله راه خدامه بوغ اريتي هاد ليبيديمي في المغرب. دايوغ وقفوا لي فول فيغ لوروب باش انه ما يجوش ناس اخرين اللي هما عندهم هاد الفيروس، هذا حاملين الفيروس باش ما يكتش عندنا في البلاد. وان شاء الله ما نتمناو غير كل خير لاي مغربي واي عربي واي مسلم واي واحد في الدنيا بصفه عامه. نتمناو هاد الموجه ديال هاد الفيروس هذا الدوز ان شاء الله بخير وعلى خير. غادي نبداو بلاله حنان غان دو لا نوي. بونسوار لاله، مرحبا بك. بلال الوالي، توحشك الخير لاله يخطيك. لولو السلام عليكم، تحيه لاله زينه من تفراوت، مرحبا بك لاله. يوسف اميمي السلام عليكم، ومرحبا بجميع الناس اللي كيلتحقوا بنا بوغ باش نجاوبوا على المختلف الاسئله ديالكم والمواضيع ديالكم ونناقشوا اي حاجه بيناتنا. كيف كتعرفوا هذا فامي ديال هذا بلوتو لايف ديال لا فامي، ديال العائله ديالنا. تبارك الله عليكم. الوغ مام كيف الحال؟ نادية من بروكسل، مرحبا لاله نادية من بروكسل. جيسبر كو فوز الي بيان، كو الامور عندكم مستقره في بروكسل وكو نتوما بخير وعلى خير، كل الجاليه كلها لاباس عليها. نتمناو ان شاء الله انكم كلكم والجاليه المغربيه كامله اللي كاينه في لوروب في اوروبا مهم كلشي اللي خارج المغرب. رامي صوفيا مرحبا لاله. J'espère que vous allez bien. Prière, n'oubliez pas de désinfecter l'argent et les poignets. Et le dua pour les patients. Allah يشفي الجميع. Exactement. الله يشفي الجميع لاله صوفيا. C'est ce qu'on disait. ونتمنوا انه هادشي ما يزيدش ينتشر وانه نحدوا الباس هنايا. J'espère bien. نسرين الرحموني مرحبا لاله. الوغ السؤال غنبداو بالسؤال الاول، واش بعد بيوبسي ممكن المرض يزيد كونسير بالزوله؟ وشكرا من حيث الطبيب عطانا شهر للعمليه. الوغ الا كانت البيوبسي وبينات بانه سي ان كونسير تيخص دار العمليه او بلوتو بوسيبل لا. il faut pas attendre. هنا كتولي حاله اللي هي مستعجله، سي كيستيون دو طون. بيان سور كيمكن انه الانسان الى دار البيوبسي ولقى مرض اللي هو خايب ما كيبقاش يتسنى، لانه هذا المرض بيان سور كيمكن انه يزيد مع الوقت الى ما دارش العمليه. لاله سميه بوطيب السلام عليكم، مرحبا بك صاحبه السعاده. مرحبا بك لاله، الحمد لله كل شيء بخير. ماريو كاراسكو الله ينورك نتايا، بارك الله فيك، الله يخطيك.
الوغ لولو مرحبا لالا. دونك السؤال: عندي 33 سنة وعندي je comprends pas, j'ai un appel, je ne peux pas. لا ما يمكن لياش، جي ان ابل شي حد تعيط ليا باغ هاد الفيسبوك. نو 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 نو، جو سوي اون لايف دابا، حنا في اللايف، ما يمكنش شي واحد يصيفط لي. عافاكم سي احمد الله يخليك، ما تصيفط لياش ابل، راني اون لايف، راني معاكم دابا مباشره في لو لايف باش نجاوبكم، دونك ما يمكنش تصيفط ليا. جي با كومبري كيفاش. انا راه جو سوي نول في هادشي ديال لانفورماتيك، يلاه نعرف ندير اللايف اون ديريكت اي تو. دونك نكملوا السؤال. دونك 33 سنه، عندي 3 الوليدات، الوليد الاخير عنده عامين دابا، قالوا لي خاصك تولدي بالفتيح حيت نبولا عندك نازله، والوالده بغيت نفهم الله يجازيك بخير. الوغ الا عندك الوالده نازله، دونك كيكونوا اسباب اللي كيخليو الطبيب باش انه كيقرر بانك غادي تولدي بالفتيح. مادام الطبيب قرر بانك غتولدي بالفتيح، سيكون عنده الاسباب، والاسباب عده، كاينين بزاف ديال الاسباب اللي كيخليو المراه انها تولد بالفتيح. دونك في هذه الحاله هذه، دونك الا غتولدي في الفتيح، دونك يا اوكان بروبليم، ما تخافيش. دابا السيزارين ولات كدار فاسيلمون، فتحه صغيره، كدار في لو بلي، في الثنيه ديال الكرش اي تو. كتكون حتى الخيطه ولات دابا استيتيك اي تو، ما كتبانش. دونك ان شاء الله ما تخافيش، كلشي غيدوز مزيان. الوغ بلال الوالي مرحبا. الوغ واش الملابس الداخليه اللي كيلبسوا جوج ديال الخوت كيأثروا في الجسم؟ شنو بغيتي تعني بكيأثروا في الجسم؟ ديجا الا غيلبسوا جوج ديال الخوت ملابس داخليه بجوجهم، ملي غيلبس واحد كيخصو يتصبن بعدا ديجا. دونك ملي تيتصبن يا اوكان بروبليم. دونك ديجا انا جاوبتك ديريكتومون. لالا جيهان مرحبا بك لالا. الاصل طيب، مساء النور تتقول لكم مساء النور لجميع المتتبعين الاوفياء، دمتم في امان الله وحفظه. شكرا، دامت لكم الاطاله المباركه بالسمع الاخطاء. بارك الله فيك لالا ندا، لهلا يخطيك، ميرسي بوكو. Alors là, la Sofia, j'ai fait le sport ce matin et après avoir fini, j'avais un vertige. Ma tension à 10. Alors il a peut-être la tension, donc ça veut dire que جهدتي على راسك يمكن في السبور، ولا جهدتي على راسك في السبور وانت ما واكلاش، او لا ضعيفه، او لا عيانه، او لا ما نعساش مزيان اي تو، كيمكن تهبط لك لا طونسيون لو 10. ولا هبطت لك الطونسيون كيمكن لك تحسي شويه ديال الدوخه. دونك يفو سو روبوزي على لا، وتعبري الطونسيون ديالك، اي كولي المالح باش تطلع لك شويه الطونسيون. رامي صوفيا، الملابس الداخليه يجب ان تكون فرديه. ديجا هذا سي ليديال، خصها تكون فرديه بيان سور. ولكن في الحالات كنشوفوا بانه مثلا تيلبس هو وخوه، الله يحسن العوان، كاين الناس اللي ما عندهمش، اللي تيلبسوا مثلا الاخ، ومن بعد الاخ تعطي الخوه اللي لا مثلا ضيق عليه تعطيه الخوه، ولكن على الاقل تتكون مصبنه وتتكون نظيفه، ماشي من جسم الى اخر ديريكتومون بدون تصبين. ام ضحى، السلام عليكم لالا. محمد زنار، مرحبا بك سيدي، لالا يخليك، شكرا. رندا، مرحبا بك لالا، لالا يخطيك، سي جونتي. لالا حنان عطات واحد السؤال كي اللي هو الوغ دكتور، pourquoi l'homme amoureux fuit? L'homme amoureux il ne fuit pas, mais يقدر في بعض الحالات il fuit pour des raisons. alors les raisons هما اللي كنت قلت الحلقه اللي فاتت، هما التخوف من الحب، اللي كنت درت الحلقه الاخيره اللي درت في دوزيام، راه غادي نشرتها البارح ولا اليوم في الفيسبوك ديالي. دونك تفرجي في الحلقه، وخاصه الحلقه ديال الراديو راه كاين في لاباج ديالي لو ليان اللي غادي تدخلي الحلقه ديال الراديو اللي زدت
كملت. شنو هما الاسباب اللي كيخليو التخوف ديال الراجل باش انه ما يكملش العلاقه؟ تخوف من الحب، علاش الراجل كيخاف من داك الحب، علاش ما كيكملش؟ دونك سيتي موضوع، هو اخر موضوع درت في القناه ديال دوزام في التلفازه وفي الراديو، راه غتلقايهم بجوجهم في الفيسبوك ديالي، في هاد لاباج هادي اللي انت فيها دابا. عيط لك شي واحد في ميسنجر اكزاكتومون، ما عرفت، عيط لي واحد السيد في ميسنجر. اي وانا ما تنعرفش نجاوب في هادشي ديال الميسنجر، اول مره تيطلع لي هذا في لو لايف. اي ما يمكنليناش نجاوبوا في الميسنجر وحنا في لو لايف. انا معكم دابا. مريم زعف، السلام عليكم لالا. Alors, Rami Sophia, j'ai remarqué que les femmes qui ont leur accouchement césarien n'avaient pas du lait pour. C'est quoi la relation? Non, il n'y a pas de relation على لا. التكون ديال الحليب كيتكون ملي كتكون في المراه كتكون حامله، وخاصه في اواخر الحمل كيتكون لها الحليب ديالها في الثدي ديالها. دونك ولو ولدت سيزاريان ما عنده حتى شي علاقه، تقدر يكون عندها الحليب في الصدر ديالها. هشام الفارس، مرحبا سيدي. الوغ، ما هي اسباب الرائحه من المهبل؟ الاسباب كيمكن تكون ميكروبات اللي كتقدر تعطي هاد الرائحه، الميكروبات اللي كتعطي هاد لو بروبليم. الوغ جيسبر كو تو الموند فا بيان. تو الموند فا بيان لاله مريم. على ما يظن الناس كلهم لاباس عليهم، ونتمنوا كلشي مزيان وعلى خير. الوغ لالا لولو، جو نبو با سافوار اكزاكتومون شنو هو السبب علاش داروا لك سيزاريان. هاد القضيه ديال النبوله وما فهمتش، نرجعوها لك لبلاصتها، جي ريان كومبري، مي il faut vraiment le rapport du médecin باش نفهمو. سي يوسف، مرحبا سيدي. الوغ السؤال: أثناء ممارسة الجنسية مع جوزتي قصت واحد البلاصة قبل يجي لو بليزير، وبقات كتنمل، وخا ساليت بقى لدي شي 4 أيام. فاش قلبت لقيت من النقط الحساسة عند الرجل سميتها منطقة. ما فهمتش شنو هي هاد المنطقة هادي اللي بغيتي تعني بها السي يوسف. هاد المنطقة ما عرفتهاش، إلا ممكن تكتبها لي بالفرنسي. شنو هي هاد النقطة الحساسة اللي عندك؟ إلا ممكن عافاك يوسف تكتبها لي. لاله سمية بوطيب. الوغ انا يلاه ولدت هادي 10 ايام ديجا. مبروك عليك لاله الزياده ديالك، والحمد لله على سلامتك، ومبروك عليك، فيليسيتاسيون. تزاد عندنا وليد ولا بنيه في العائله ديالنا لاله سمية. الوغ والبزوله ديالي ولات كدوز ليا بالقيح حيت ما كيرضعش مزيان. الوغ الا كيدوز لك بالقيح غادي توقفي الرضاعه. الرضاعة غتوقفيها من ديك الثدي اللي كينزل لك فيه اللقيح، وغتمشي لعند الطبيب ديالك ضروري، لانه الا بقيت خليتي وما كيرضعش لك مزيان وخليتي الحليب ديالك يمكن يكون لك التقيح. داكشي علاش في هاد الحالات هادو يكون واحد لاباري اللي كتشريها المراه باش كتجبد الحليب اللي عندها في الثدي ديالها، لانه الا بقى الثدي عامر بالحليب وما كتعطيش لولدها يمكن يكون تقيح. دونك سي تري غراف في هذه الحاله هذه، لانه بالنسبه للعيالات، حيت باش نعطيكم غير واحد الفكره، حتى بالنسبه مثلا للعيالات اللي كيولدوا مثلا او لا تيموت لها الولد في الولاده اي تو سا، تيكون ديجا عندها الحليب. في هذه الحاله هذه المراه كتاخذ واحد الدواء اللي باش كيحيد لها داك الحليب من الثدي، لانه يمكن يعطي مضاعفات الا ما خرجش. دونك اوبليغاتوارمون على لا سميه غتمشي عند الطبيب ديالك. الا كان تقيح غتحبسي الرضاعه من داك الثدي ديالك اللي فيه القيح، ما تعطيش لولدك او لبنتك، وغتمشي عند الطبيب ديالك. لولو بلوم، مرحبا بك لاله، وتحيه الاوفياء اكزاكتومون، والجدود، وانا غنزيد والجدود.
Alors, Rami Sophia, les hommes en général sont pas courageux pour tomber amoureux tout simplement. Par contre, les femmes osent. Je ne suis pas d'accord avec la Sophia. Je peux vous dire que les hommes osent aussi, sauf que les hommes les hommes, ils ne l'affichent pas tout simplement, mais ils le montrent d'une autre manière. Mais tout le monde peut tomber amoureux, que ce soit un homme ou une femme. الرجل ولا المرأة بجوجهم عندهم أحاسيس وبجوجهم كيبغيو وبجوجهم ils peuvent tomber amoureux. Alors Bilal, ملابس مصبنين ولكن ما كنقدرش نتمشى حيت كنطيب بزاف عييت بالدوالات والو داكور. دونك كتهضر على الملابس الداخليه. انا بعدا مشيت بالملابس الداخليه ديال لي سليب اللي تيكونوا في الفوق. دونك انت كتهضر فريمون على لي كالسون الملابس الداخليه. داكور. الوغ هنايا هما مصبنين ايتو ولكن عييتي الا كطيب سيكو عندك مشكل ديال الميكروبات. وفي هذه الحاله هذه هنايا سوا الماده اللي كتعطيك سوا تيخص يكون النظافه. والنظافه ثم النظافه ممكن ندوي على النظافه سي الماء والصابون في ديك المنطقه. وكتمشي عند الطبيب ديال الجلد اللي كيعطيك واحد الدواء اللي كديرو في ديك المنطقه باش كيحيد لك هذوك لي شامبينيون اللي كيتكونوا تما مع العرق. وكتولي ديك المنطقه كتولي طيبه كتولي حمراء كتقدر تبدا تاكلك. دونك خاصك تمشي عند الطبيب ديال الجلد باش تاخذ الدواء تبرا منهم. اي ابخي بيان سور راك حتى كتغسل وكيعطيك اون بوماد كديرها كتغسل وكتمسح ديك البلاصه ديما خصها تكون ممسوحه. عاد كدير الدواء ديالك. محمد زنار وراك اليوم ناشطه دكتور. الحمد لله. انا جو سوي توجور كوم سا دونك علاش ما كنكونش ناشط في لي لايف الاخرين. الو خديجه فتاه في العشرينات متزوجة لديها رغبة جنسية قوية طيلة الوقت. هل يوجد عقاقير مهدئات أو أي شيء من شأنه أو أن يخفض الرغبة؟ وهل يعتبر الأمر عادي أم أحتاج لتدخل طبي؟ الأمر عادي ألا خديجة أنه تكون عندك واحد الرغبة الجنسية. وهذا هانتوما كتسمعوا بلي امرأة بنت تقول عندي رغبة جنسية باش ما يقولوش راه العيالات ما كتكونش عندهم الرغبه والعيالات كما تيقولوا باردين والعيالات هذه نو. المراه حتى هي كتكون عندها الرغبه الجنسيه حاجه طبيعيه. دونك ما تخافي حتى شي حاجه لا خديجه. يا اوكان بروبليم. Est-ce qu'on peut sortir faire nos courses librement? Alors on peut faire les courses bien sûr librement mais avec précaution. Les précautions شنو هما؟ الوقايه انه ملي تبغوا تخرجوا تخصكم تخليو واحد المسافه بينكم وبين الشخص الاخر. هذه المسافه من متر الى 3 ديال الامتار. نورمالمون سي 1 متر ولكن ملي كيعطس الواحد سي كتمشي حتى 3 متر. سيتادير ابخي 3 متر لو فيروس كيطيح في الارض ديال لو كورونا جيماجين كتهضر على بغيتي تعني على لو فيروس اللي كاين حاليا. دونك تتمشي كتقداي ولكن تتكون مسافه بينك وبين الاشخاص كما قلت لك 3 متر. الا عطس شي واحد او لا كانت شي كحه 3 متر لو فيروس كيطيح في الارض. دونك من بعد 3 متر يا با دو بروبليم دو كونتاميناسيون. دونك ما تخافيش. ماتنون جوست الوقايه وتغسلي يديك ما نمسوش جميع الاماكن. ماشي غير نجيو نحط يدي ونبقى نمس هنا وهنا وهنا نو باسكو كيمكن يكون عنده الفيروس ونقلو مثلا في واحد جو نسي با موا واخا تكون غير الباب دفعتي الباب ولا حليتي الباب اي تو سا في لي بواني اي تو. دونك يفو فيغ اتونسيون ديك الساعه يدي ملي كتقيس شي حاجه. اولا ما نبقاوش غير نطاطيو نمسو بارتو. ثانيا الا مسيت غادي نحاول انني يديا ما ندوزهاش لفمي ما نحكش عينيا ما نديرش بارتو. دونك جو ليس مي مان باش كنغسلهم غابيدمون. كنغسلوا الايدي ديالنا مزيان وكنديروا هذاك الماء اللي فيه الكول اللي كنغسلوا به يدينا لو ديزانفيكتون. مرحبا لاله حنان. فهمت لاله صوفيا كتبتي بغيتي تكتبي لي زوم كتبتي لي غوم مي فهمتها. دونك جو فوز ريبوندي جاوبتك. واش عادي تبقى سينجل؟ سي ان شوا اختيار.
بقى سينجل بقى سينجل، يا اوكان بروبليم. هذاك حياتك الشخصيه، انت اللي غادي تسير الحياه ديالك كيف ما بغيتي، دونك سون اوكان بروبليم. سي عبدو مرحبا. الوغ انا شاب ابلغ من العمر 31 سنه، متزوج منذ 7 سنوات، اعاني من انعدام ذكرية، بمعنى الكمية للحيوانات المنوية كافية لكن انعدام. أرجوك، شنو هي الأمشاج؟ الوغ الكمية ديال الحيوانات المنوية واش كتعني بالكمية اللي كتخرج لك؟ الا كانت الكمية دونك راه ماشي بالشرط خاص تكون كمية كبيرة. امتى كيكون مشكل؟ ملي كيكون الراجل مثلا ما كيخرجش ليه الماء، ولكن اللي كيخرج ليه فريمون قطرة ابين، هنا تيكون يقدر يكون مشكل. لكن الكميه ما كتعطيش واحد ما كتعطيناش فكره وعلى العدد ديال الحيوانات المنويه. سي التحليله اللي كتعطينا، تقدر تكون الكميه قليله ولكن العدد ديال الحيوانات المنويه اللي هو كافي للولاده. دونك سا فو غيان دير. وكيمكن الراجل تكون عنده الكميه اللي تتكون ديال الماء اللي تيخرج ليه كثيره والعدد الحيوانات المنويه ما كاينش. دونك هذا ماشي كيعني بانه راه دليل واش كتولد ولا ما كتولدش. ميرسي على الميساج ديالك لاله راندال، الله يخطيك. الى عجبتكم الحلقه هذاك هو المهم، انه تعجبكم الحلقه. دونك الى ممكن الله يخليكم ديروا لي لايك ديروا لي لايك. دونك لايك سي سون سالوي، بلا ما غادي نساليو غير في الاورديناتور على لو لايف، اي فو بارطاجي حتى هي ما فيها لا سالو لا والو، ما غنقيسوا لا يدين لا جوج. دونك دونك اي فو بارطاجي افيك الناس اللي عندكم في الفيسبوك باش حتى هما يستافدوا من الاجوبه على الاسئله ديالكم. محمد مرحبا سي محمد ماسين. الوغ الكرة اللي توجد في رحم المرأة لها علاج دون العملية، وهل تأثير على عدم حمل؟ الوغ بالنسبة اللي الكرة اللي تكون في الرحم ديال المرأة على حسب لا طاي ديالها، واش كبيرة ولا صغيرة. ملي كتكون اقل من 5 سنتيمتر كيمكن كتاخد الادويه وما تاثرش ليها على الحمل. ولكن الا كانت الكره كبيره بزاف هنا كيمكن تاثر على الحمل، وفي هذه الحاله دي خصها تحيدها وكتحيد بالعمليه. وهل تاثير على عدم الحمل المراه بعد ازالتها؟ ما كاين حتى شي تاثير على الحمل بعد ازالتها. واش ممكن يكون ارتفاع هرمون الحليب بعد الإجهاض بعد شهر من الحمل؟ شكرا. نو، ما تيكونش طالع بزاف في داك الشهر الاول بعد الإجهاض. ادم يتوحشك الخير سيدي. فادي عفيفي، الوغ تحيه لك كذلك، وكيقول لكم تحيه للعائله ديالنا، الله يحفظكم جميعا من كل شر. فوالا سا سي الميساج ديال سي فادي، الله يخطيك علينا ومرحبا بك سيدي. ميرسي بوكو دو بونسي او زوتر. تيعجبوني الناس اللي تيفكروا في الاخرين فيكم وتيديروا الشكر لكم، ماشي غير ليا انا، لكم كلنا، لانه اوني اون فامي. الوغ نادية عفاك، بغيناك تعطينا توعية على كورونا، شنو هما عوارض ديالها وكيفاش حماية من هاد الشيء. الوغ شوف، بالنسبة للكورونا انا غادي نعاود نقول لكم غير باختصار بدون تعميق ونبدا نتفلسف عليكم وهذا، وباللي راه هاد الكورونا راه كانت قديمه. واحد كنت دويت لكم على في الاول من يلاه بدات كورونا دويت عليها او ديبار، باقي ما كايناش في المغرب ني غير ديتو. في واحد لو لايف دويت على كورونا، جي بارلي ديال الفيروس وهضرت على بلي كاين واحد لونفلوب ديالو اللي هي مختلفه، داكشي علاش ما كاينش الدواء ديالو. هادشي كنت هضرت عليه في واحد لو لايف من يلاه بدات كورونا في لاشين، دويت عليه اي جي اكسبليكي سي كوا سو فيروس. بالنسبه الاعراض هو انه راه كورونا ماشي غادي تشوف غير مناخك تيسيلو اي تو سا. الاعراض اللي تيعطي سي كو تو سامبلومون، انا غادي نقول لكم
تي كاين واحد لو تيست كي سامبل غيمكن لكم كلكم ديروه. شنو هذا لو تيست هذا؟ غديروه في الصباح، وانكم غادي تقطعوا النفس لواحد المده ديال 10 سكوند، وغادي تطلق. لقيتي راسك عادي بلا اوكان بروبليم، عرف راسك راك ما عندكش مشكل، لقيتي راسك انه عندك اون تو، واحد الكحه اللي هي قويه من صدرك واللي هي جافه، هنا يا ان دوت. 1 2 لو فيروس مني الانسان كياخذ لو فيروس اشنو تيوقع؟ هاد لو فيروس هذا ملي كياخذوا الانسان تيجي للحنجره ياك. دونك تيجي للحنجره، داكشي اللي كيعطي في الحنجره هو كيعطي واحد الجفاف في الحنجره، انه الانسان تيحس باللي الحنجره ديالو الي سيش جافه. دونك هذه النقطه الاولى. هذا الشيء علاش هنايا تنطلبوا انه الواحد يشرب الماء، يشرب الماء، يشرب الماء. علاش؟ لانه من الحنجره اشنو تيدير داك الفيروس؟ من الحنجره تيمشي تيدخل تيهبط مع القصبات الهوائيه، دونك تيمشي لي بومون. مني كيمشي الفيروس لي بومون هنايا فين كيقدر يعطي المضاعفات البنوموني، كيعطي مرض ديال الصدر، وهنا فين كيعطي واحد ضيق التنفس، كيولي الانسان ما كيقدرش يتنفس، انسفيزونس ريسبيراتوار. الله يحفظ. هنايا ملي كنوصلوا لهاد الاعراض هادو خصنا اوبليغاتوارمون نجريو نمشيو عند الطبيب باش نمشيو ندوزو نشوفوا اشنو عندنا، ما كنبقاوش جالسين. هنا باش نفسر لكم كيفاش دونك تيجي ضيق التنفس الاعراض. وهذا الشيء كلشي كيجي بواحد الطريقه اللي هي حاده، اي افيك اون تو، واحد الكحه اللي كتكون سيش ناشفه وقويه بيان سور. عاد بيان سور بيان سور وتيبان ديك الساعه كيبداو الاعراض بحال ديال لو روم، ولكن هي حاده. الراس كيضرك بزاف، لو ني كيكول، الاعضاء الجسم ديال كله تيضرك. ديك لا تو اللي قلت لكم اللي كتكون سيش وحاده، هادو هما الاعراض تكون حاد اكثر من لو روم نورمال. الوقايه الوغ حمايه من هذا الشيء مزيان. دونك قلتي باش ندويو عليه بصفه هكا شامله. الوقايه سي كو تو سامبلومون اننا كنشربوا الماء، الناس يشربوا الماء. لانه الا كان في ديك المرحله انه كاين وصل في لاكورج كيتشرب الماء باش كينزل ما يمشيش للقصبات الهوائيه، مي بلوتو تيمشي للامعاء، تيمشي للمعده، نهبطوه باش يمشي لنا للريه فين تيكون صعيب، دونك باش يهبط. هذه النقطه الاولى. داكشي علاش خصنا كل شويه نشربوا كيلكو غورجي، كل شويه في النهار نشربوا كيلكو غورجي. الحاجه الثانيه هو انه خصو تعرفوا بانه طوال النهار ماذا بكم 2 à 3 fois par jour، 2 حتى 3 مرات في النهار شربوا الحوايج السخان، اتاي سخون، لو بويون، شو تيقولوا ليه، الصوبه سخونه، الحوايج السخان، شربوهم او كور دو لا جورني، باسكو هاد لو فيروس هذا من 26 حتى 27 درجه ما كيقدرش يعيش. دونك ملي كنفوتوا 26 27 درجه لو فيروس كنقص. داكشي علاش كنعطيو الحاجه السخونه ذات باش انه الا كان هنا اننا اون اسي دو لو توي بالحوايج اللي هما سخان. اي بيان سور كما قلت لكم قبيله هو انه تيخص الغسيل ديال اليدين، كنغسلوا يدينا السلام. دونك اون فا ايفيتي السلام ديال اليدين، البوسان بزاف. هادشي كلشي تيؤدي الى انه الانسان يقدر. حاولوا غير بون سي فري حنا في لا كولتور ديالنا انه تنسلمو تنعنقو تنبوسو اي تو سا اوني، باسكو هذا ماشي ديفو، او كونتخيغ هذا باسكو ني شالورو، عندنا واحد الحفاوه ديال الاستقبال و اي تو سا. اوني دي ميديتيرانيان، كنهضروا بيدينا، كنهضروا بالملامح د وجهنا، كنهضروا كوم سا. سي نو سي نوتر كولتور، او كونتخيغ سي كيلكو شوز دو بيان. ولكن مثلا في هذا الوقت هذا تيخصنا نحبسوا هادي. دونك السلام عليكم كافيه، النقطه الاولى. دونك الناس اللي ما تنعرفوهمش حتى الناس اون اساي دو دير السلام عليكم ايتو في هذه الفتره هذه، يديروش داك لو كونتاكت اللي يكون قريب باش نتفاداو، كنحميو الناس الاخرين ونحميو نفوسنا باش ما نديروش هذا لو فيروس هذا. اي بيان سور الغسيل ديال اليدين اللي هو اوبليغاتوار دائما تنهزو، لانه ملي كتقاس لو فيروس راه 10 مينوت كيبقى في لو فيروس في اليدين. دونك خصنا نغسلو يدينا دائما، لانه كيمكن لك تغسل يديك الا ما غسلتيش يديك غيمكن تنسى تحك عينيك، تنسى ديرها في فمك، نيفك سي با اي تو. دونك
تقدر تعادي نفسك. دونك دائما حاولوا انكم تغسلوا يديكم، سي سورتو الغسيل، ويكون الميتراج بيني وبين الطرف الاخر، وندير هذا الشيء. والوقايه هي الوقايه اون جينيرال اللي تيخصنا نديرو. الوغ فو سافي كوا، عرفتي شنو غادي ندير من بعد ما غادي نكمل لو لايف؟ غادي نكتب لكم هاد الوقايه هادي وهاد الشيء اللي خصكم كيفاش ديروها مع ولادكم، مع لي زونفون، وليكم نتوما والناس اللي كبار حتى هما. باسكو سي سورتو هاد الفيروس هذا شكون كيأثر على من؟ كيأثر بزاف على الناس اللي عندهم المناعه قليله، اللي عندهم مناعه قليله يكاسيهم في ساعه غابيدمون. بالنسبه للناس الكبار بيان سور والدراري الصغار. دونك ان شاء الله ملي غادي نكمل لو لايف غادي نكتب لكم واحد دي كونساي هادو اللي قلت لكم، غادي نكتبهم لكم وغادي نحطها في الفيسبوك ديالي. هنا هذا غادي نحطها في الفيسبوك ديالي. غنكتبها بالفرنسي، ما غادي نكتبهاش لكم بالعربيه، غنكتبها بالفرنسي. وغير الناس اللي ما تيعرفوش مثلا، اللي ما غيفهموش الفرنسي، انا غادي نقول لكم غديروا كوبي كولي، كوبيوها وسيروا لجوجل في الترجمه وكوليوها في الترجمه، وغتخرج لكم بالعربيه او لا بالونجلي بالنسبه للناس اللي بغاوها بالونجلي، او لا بالعربيه. غنكتبها لكم بالفرنسي. دونك سي سامبل، كتمشي لجوجل دير الترجمه تراديكسيون، كيخرج لك السيت، وكدير كوبي داكشي اللي بغيتي تترجمو بالفرنسي ولا باي لغه. وفي الترجمه راه كاينين من لغه للغه، مثلا من الفرنسي عرب، او الفرنسي لونجلي، او الفرنسي لغه اخرى، وتي تكولي وتيعطيك الترجمه ديالو. دونك ان شاء الله من بعد اللايف غادي نكتب لكم اللي سامبل، اللي هو هادشي اللي فسرت لكم تري سامبل اسافوار، ساهلين وباش تطبقوهم. ان شاء الله ما يكون غير الخير. اي سو سخي امبورطون ويدار ليه لو بارطاج باش الناس تفهم بطريقه بسيطه وشنو خصكم ديروا مع ولادكم ومع نفسكم. الوغ عبدو، مرحبا سي عبدو. الوغ اعاني من حكه مفرطه على مستوى الجهاز التناسلي الى درجه تشقق الجلد. الوغ هنا يفو اوبليغاتوارمون تمشي عند الطبيب باش تشوف واش الجهاز التناسلي، واش عندك ميكروب متنقل جنسيا او لا جوست اون ميكوز. دونك تيخصك الطبيب باش يشوف. Alors, Lala Mariam, est-ce qu'il y a vraiment un homme qui peut aimer sa femme, prendre soin d'elle et même la rendre plus heureuse au monde? Parce que je trouve qu'ils sont rigides et je dirais même son cœur est infidèle. Avec tout mes respects, c'est juste mon avis. Alors, je trouve que c'est votre avis et à respecter, votre avis. ولكن je ne suis pas d'accord avec vous. Bien sûr qu'il y a beaucoup d'hommes qui aiment leur femme et qui prennent soin d'elle et qui la rendent très heureuse et la plus heureuse au monde. وموجودين وكاينين. اي دايوغ المتصله وحده معنا في السعاده، بس سولي السعاده قول لها راجلها اشنو داير معاها، وغادي تقول لك واش لا رون با لا بلوز اوروز او موند، اللي تيموت عليها وكيفاش كيتصرف عليها. حنا ما غنمشيوش لو موند، غنمشيو غير المغاربه. يلا ندويو على المغاربه اللي كتقولوا عليهم الرجال انهم ils sont infidèles et sans cœur. Au contraire, et je peux vous dire واحد القضيه والله القسم الا زعما je vous parle honnêtement، il y a beaucoup de gens انا ملي تيجيو عندي الرجال العياده تيعاودوا لي كلشي. كاين راجل تيكون مزوج تيقول لي عندي علاقات مثلا اخرى من غير الزوجه ديالي، مي جو بو فو دير كو لا ماجوريتي، الاغلبيه ديال الرجال ما عنديش، ما كنخونش المراه ديالي، تيقوني لانه ملي تيمشي عند الطبيب تيعاود كلشي ما تيخبيوش. مي جو بو فو دير انا زعما بالتجربه ديالي اللي كنشوف مع الرجال لا ماجوريتي الاغلبيه واغلبيه كبيره ما تيخونوش الزوجات ديالهم. سي جوست افكار اللي هي غالطه في المجتمع، وهي واحد الفئه قليله وكنبغيو نعموها على الرجال. الوغ يوسف عميمي قلبت اخير قطعه سميتها بيرينيوم، لو بيريني. داكور. الوغ نسيت السؤال ديالك باش نعرف شنو هو لو بيريني ما بين اسفل الخصيه. وي جو البيريني وي زين منطقه الشرج. المشكل اللي ولا عندي من مرور العلاقه الجنسيه ولا ديك البلاصه
هادشي. Alors, si Youssef, c'est une partie maintenant, ما غاديش يمكن لي ندخل معاك في لو ديتاي دي شوز، لانه فهمت وما فهمتش شنو بغيتي تقول، ولكن جي كومبري كو الاحساس il était agréable. maintenant في هذيك المنطقه مسيتيها وكان واحد الاحساس اللي هو agréable اللي هو مزيان، انا ما كنشوف شنو هو الاشكال او لا المشكل. دونك يا اوكان بروبليم سيدي، ما تخافش. مثلا بالنسبه لانه كتنمل، هنا شنو بغيتي تعني انه كتنمل؟ واش كاين حريق او لا احساس اللي هو زوين؟ سي تري ديفيرون. كان احساس زوين ما تخاف حتى شي حاجه، سي نورمال، يا اوكان بروبليم. انه تكون واحد الاحساس اللي هو داخلي عند الراجل، اللي كي بو افوار ان كونتاكت انتيريور، اللي تقدر تكون واحد المتعه داخليه qui est en rapport avec le frottement de la prostate. Donc il y a aucun problème سي يوسف. الا حسيتي بواحد الحاجه اللي هي كي بوزيتيف انه احساس زوين، دونك جو نفوا با ما عرفتش فين هو البروبليم. بلال النسيدي، حتى حاجه ماشي عيب. ما عرفتش شنو قلتي ليا، مي حتى حاجه ماشي عيب. جاوبت على السؤال ديالك، مي حتى حاجه ماشي عيب. وكون حنا هنايا باش كندويو ما عندناش العيب السيدي. اللي عنده شي مشكل غادي يقولوا جوستومون اوني لا باش نحيدوا العيب ونحيدوا الحشومه. اللي عنده شي سؤال يقولوا لينا اوني لا باش نجاوبوا جوستومون على هاد الاسئله، وما كاينش العيب. حنا كنجاوبوا على جميع الاسئله اللي الناس عندها عيب وحشمانه تقولها. الي لا في لو لايف كتبوا ونجاوبوا. ما كنبقاوش ساكتين على واحد العيب اللي يقدر يكون مشكل من بعد. سي يوسف طبقالي، مرحبا سيدي. الوغ زوجتي ولدت هذه 4 أشهر كترضع غير بالثدي ولا تعطيه الماء، هل هذا سيؤثر عليه؟ الرضاعه كيمكن لي تعطيه الثدي في هذا اللاج هذا لي 3 بروميي موا. الحليب كافي. الا كان الحليب ديالها في الثدي ديالها كافي الابن ديالها ولا البنت ديالها، ما كاين حتى شي مشكل. في حاله ما الا كان نقصان عندها في الحليب، هنا كتكون واحد المكمل بالحليب اللي كتشريه من لا فارماسي اللي كيكمل باش للرضاعه. من بعد بيان سور لو بيدياتر تيعطيك شنو هما الحوايج اللي كنزيدو. تيتزاد من بعد الماء، من بعد كيتزاد لو بويون، بحال كيبداو يداروا من بعد الخضار، ولكن كيتشرب الماء ديالهم او ديبي. كيبدا كنبداو ندخلوا شويه ديال الاكل، ولكن كيكون غير الماء فاش طيب الخضار داك الماء هذاك تنبداو نعطيوه ليهم من بعد ابارتيغ دو 4 موا 5 موا. كنبداو نعطيوه هذاك لو بويون بحال الشكل على حليب، ما يكونش سخون، يكون غير شي شويه دافي، دونك بحال الشكل ديال الحليب اللي كيبدا يشربوا. في كل اج كتولي كتزاد واحد الحاجه اللي عند داك الطفل، باش لانه الحليب ما كيبقاش كافي دائما. في واحد لاج ما غاديش يبقى كافيه دائما. ثاني 9 شهور ابخي في 9 موا اي تو كيبدا بلا فاميليال كيتخاد انه تعطيه الخضار، تسمعسهم ليه تيبدا يتذوق الخضار. مي لو بلوز امبورطون سي حاولوا تعطيو جميع انواع الخضار باش انه داك الطفل يولف ياكل جميع انواع الخضار. ما تعطيوش غير حاجه وحده اللي كيتذوقها. اي لي سكروري انتردي، حاجه اللي فيها السكر انتردي تعطيوها لان اونفون لان بيبي، لانه البيبي مني كيمشي حتى كيذوق السكر ما كيبقاش مازال يبغي ياكل. Saada, est-ce qu'on peut sortir librement comme au bord de la mer? On peut sortir à la lac كيما قلت لك، ما غير التجمعات et le métrage اللي قلت لك. محمد زنار، لا لا يخطيك اسيدي. شعري انا ديما هكا، مش تندير لي تشبيكه. هو داير هكا. هو داير هكا. C'est-à-dire داير هكا. Bon, j'essaie de mettre comme ça, mais c'est pas pour faire une mode ni rien du tout. Alors Bilal, ما تقولياش ما كنديرش لي كونسلطاسيون باغ انترنت. كونسلطاسيون باغ انترنت او لا تقول لي عندي هادي يعطيني شنو هو الدو اي تو سا، جو نفي با سا. ما يمكن لياش نديرها لانه ما كيمكنش. هذا ما دخلش
في ليتيك ميديكال، معناتها ما يمكنش الطبيب قلتي لي جمله وغنعطيك الدواء. صا انا ما كنعطيش الدواء من غير الا كشفت ونشوف ونكون متاكد. مي غير نعطي الدوايات انا كوم سا، انا ما تلعبش بالانسان، ما تلعبش بالحاجه سميتها الدواء، ما كنلعبش بشي حاجه اللي سميتها الميديسين اللي هي الطب. دونك غير نعطي كوم سا هاك يقول لي واحد جمله هاك خذ هاد جرب هادي وجرب هادي. انا ما عنديش جرب، عندي كنشوف شنو هي الحاجه، كنعرف شنو هو العلاج له. دايوغ الناس اللي تيعرفوني والناس اللي تيجيو عندي للعياده، انا ما كنعطيش قوت الادويه وما كنجيش ونعطي الدواء حتى كندير الكشف ديالي كامل وكنعرف ونتاكد لو دياغنوستيك شنو الانسان عنده وتنعطيه الدواء اللي ناقصو. انا جامي حتى الناس اللي تيعرفوني لوردونونس ديالي ما كتكونش عامره بالدوايات، داكشي باين. دونك ما كاينش داك قوت الدوايات هادي وهادي وهادي، الا ما نفعت هادي تنفع هادي ولا ما نفعت هادي تنفع هادي، ولوردونونس عامره بالطول وبالعرض. انا جو نفي با سا، انا كنعطي الدواء المناسب فقط. دونك جو سي ملي كنعرف راسي ومتاكد من التشخيص كنعطي الدواء المناسب. وقوت الدوايات بلا فايده سي با موا. دونك انا كيما قلت لك تنعطي ما يمكنش نعطي باغ انترنت كوم سا الدواء. الو صوفيا قالت لك بصراحة خاصك دروس تقوية في اللغة العربية. بان سا سخي افيك غون بليزير اي ان اونور، يكون لي شرف انني ناخذ دروس تقوية في اللغة العربية، لانه اللغة العربية ام اللغات. وكما قال لي واحد السيد في واحد لو ميساج، واللغة العربية اللغة العربية اللي تخي ريش. سي اللغة العربية اللي فيها الكلمات اللي مستهدفة في كل حاله وفي كل سميتو سي فغي. ولكن ما ننساوش بانه كتبقى اللغه العربيه من اصعب اللغات. راه خصنا نعرفوها بلي من اصعب اللغات اللغه العربيه، انه كلمات فيها شي كلمات الا جينا نشوفوا غير الشعر القديم سي تري دور ا كومبروندر. خذوا مثلا غير مثلا اغاني ديال ام كلثوم اللي فيها واحد الشعر اللي هو اكسترا اوردينير، وكاينين شي كلمات اللي عمرنا ما سمعناهم وما كنفهموهمش. سي با تو الموند اللي كيفهم كل كلمه مثلا ديال الاغنيه ديال ام كلثوم. الشعر القديم ديال المتنبي و اي تو سا، كتلقاو شي كلمات اللي عمركم ما سمعتوهم. اي سي تري دور لانه اللغه العربيه الي تري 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 ريش. سي اللغه رقم واحد او موند اللي فيها عدد كتير ديال الكلمات، هي اللغه العربيه سي نمبر وان. وكيما قلت لك بيان سور بوركوا با الى عندي الوقت ما نكراش كنتعلم او فور يا ميزور. تنتعلم بيان سور الكلمات منكم، من بزاف د الحوايج. كندير الترجمه. فو سافي راه شحال من خطره كندخل مثلا ان مو ما تلقاش ليه مثلا الكلمه ديالو بالعربيه، ايبا كندخل وكندير تراديكسيون ترجمه وكنديرو باش نشوف سميتو بالعربيه. و جو بونس كو كان واحد التحسن بالنسبه للناس اللي متبعيني من النهار الاول اللي بديت لدابا. راه كاين واحد التحسن كوميم. في الاول ما كنتش كنقدر كاع نهضر غير بالعربيه. كنت شي كلمات ما كنتش كنعرفهم، ولكن جبت لهم درت لهم الترجمه. كنت درت الترجمه فاش بديت دايوغ لا راديو. يلا غنعطيكم واحد الفكره على كيفاش درت. سي تري امبورطون. فاش بديت لا راديو كان عندي مشكل انني شي كلمات ما تنعرفهمش بالعربيه، وكانوا شي كانوا حل. وبعض المرات حتى ديك الساعه الصحفيه كانت ما تطلق لياش الترجمه سوغ بلاص. ودونك شنو درت؟ الوغ الكلمات اللي كيجيو بزاف، خاصه بالنسبه للكلمات اللي عندها علاقه مع السبيسياليتي مع التخصص ديالي، مشيت درت البحث ودرت الترجمه ديال كلهم كاملين وكاع الكلمات اللي كانوا حل فيهم وكل شيء، وكتبت كل كلمه بالترجمه ديالها. كتبتها ودرتهم في واحد الورقه كتبتهم وكنحط ديك الورقه حدايا. كنت ملي كنبدا في الحلقه ديال الراديو، هادشي في الديبي ديال لا راديو، وكنت كنحط دائما ديك الورقه حدايا وانا كنهضر. ومني كنبغي نقول شي كلمه كنشوف سي كوم سا كو حفظت او فور يا ميزور. ابخي حيدت الورقه وليت كندوي بلا ورقه. الناس كلشي بدات كتفهم وتعلمت بزاف ديال الحوايج. صوفيا ميرسي بور لو كونساي. سي عبد الخالق مرحبا بك. عبدو راك نتوما اللي منورين لهلي خطيك. عبد الغني الانصاري مرحبا. الوغ سؤال: هل العاده السريه تؤثر الدماغ الانسان صحيح؟
الوغ لا تؤثر على الدماغ، ولكن الإدمان كيمكن ليه يأثر بسيكولوجيكمون على الجنس. الإدمان لا. دونك كاين كنت دويت على كيفاش الواحد يتخلص من الادمان، غنقولها نعاود نقولها لك ثاني غير بطريقه مختصره لان دويت فيها بزاف المرات في لي لايف. هو انه تيخصك تشغل الوقت ديالك، انك ما تخليش وقت الفراغ، وداك الوقت غادي تشغلوا بزاف د الحوايج. كل واحد باش غادي يشغلوا، غتمشي مع الاصدقاء، العائله، الصلاه، تصوم، الرياضه، تقرا، تشغل نفسك. المهم ما تخليش الوقت الفراغ باش انك تمشي الى العاده السريه. نور أمة الرحمن، مرحبا بك لالا، و لالا يخطيك. ميرسي بوكو. حنان، زوج لا ينادي زوجته باسمها. رحموني ما فهمت شنو بغيتي تعني. الوغ فا اسي نجاوبو الناس. ها هي السعادة كاينة، صح. السعادة مرحبا لالا، برنامج نستفيد منك. لالا يخطيك لالا، مرحبا بك. الوغ نور أمة الرحمن، اتصلي بيا في العيادة وي، ولكن ما نضمنش لك انك غتتصلي في الوقت اللي غادي نكون انايا ماشي اون كونسلطاسيون، باسكو ملي كتكون في العياده تكون مكونسونطري مع مع الناس اللي عندهم لي رونديفو، وتنعطي وقت الشخص او لا الانسان اللي معايا في الرونديفو. دونك جو نو با انا في لا كونسلطاسيون راه ما تنجاوبش في التليفون. ملي كنكون في كونسلطاسيون مع مريض انا كلي للمريض، ما كيمكنلياش نكون مع مريض ونهز التليفون. انا ديما تنفهمهاش، ما كنفهمهاش لا بالنسبه للمريض ولا بالنسبه للطبيب. انا بالنسبه ليا بجوج، فهمتي. الطبيب كيخصو يحترم المريض ديالو اللي عنده، انه كيستمع ليه وانه تيدوز معاه داك الوقت ديال لا كونسلطاسيون. شنو معنيتها الطبيب كيدوي مع المريض في الكونسلطاسيون ويقول للمريض وقف بلاتي، ونهز التليفون ونبدا ندوي مع واحد اخر ونخلي المريض اللي كيتسنى. مي سا سي قله الاحترام بوغ ما، وقله الادب. دونك انا هادي ما كنديرهاش، ما كنهز لا بورطابل لا فيكس لا غيان دي تو. ملي كنكون في كونسلطاسيون ما يمكن لياش نجاوب. اي هادشي راه معروف بالنسبه للناس اللي كيعيطوا، من غير الا كنت مثلا اونتر دو كونسلطاسيون ما عنديش هنا كيمكن نجاوب، ولكن ملي كنكون في كونسلطاسيون امبوسيبل نجاوب. هادي سي كليغ نت. الوغ ميمي فاس، مرحبا لالا. الوغ عندي مشكل هو الوسواس البكرة. مع العلم دارت الفحص 5 ديال المرات وكلشي عندي مزيان الحمد لله، وهذا الوسواس ما مخليش مرتاحة في حياتي. الوسواس ديال البكرة الوغ هذا الوسواس ديال البكرة سكو تو سامبلومون جاي من التربية ومن الثقافة ومن شنو كتسمعي، هو اللي يدير لك هذا الوسواس هذا. مي درتي 5 د المرات وانت كديري والبكرة ديالك عندك نورمال اي تو، دونك هذا الوسواس هذا راه نفسي، وهذا النفسي جايك من اشنو سمعتي ومن التربيه ومن الخوف على ديك البكاره. سي سا اللي منين جايك هذا الوسواس هذا. اي الفو جو بونس في الحاله ديالك خصك واحد التتبع قليل، كالكو سيونس، باش انك تغلبي على هذا الوسواس هذا وانك تعيشي حياتك نورمال. دونك الفو با سانكيتي. فوالا دونك ميرسي راندا كي اللي كتبات الوغ كودي ليله الدخله. ليله الدخله انا كنت درت عليها حلقه، وغادي ندير لكم فيديو. عرفتي شنو غادي نحط لك فيديو بيانتو ان شاء الله، نحطها في القناه ديالي ديال فيسبوك. نديرها لكم في الفيسبوك وفي اليوتيوب بجوج. دونك غير باش تعرفوا نعاود نقولها لكم. دونك الله يخليكم الى ممكن فو بارطاجي عافاكم، بارطاجيو باش الناس يستافدوا من هادشي، باسكو دوينا على كورونا فيروس بوكو دو شوز اي تو سا كي سون امبورطونت اليوم، باش الناس يستافدوا من الاجابات ديال الاسئله ديالكم. دونك غادي نبدا نحط مثلا، حيت كاينين دي فيديو اللي درتهم قصار اللي كندوي فيهم على هاد مثلا ليله الدخله. سي فغي دي فيديو اللي انا مقصر من انني ما كنحط لكمش
في المواقع التواصل الاجتماعي، اي سورتو كو فيسبوك اليوتيوب. غادي ندير نحط ان شاء الله في هذا الاسبوع هذا واحد الحلقه اللي كنت درت لي قصيره، غير قصيره كيلكو مينوت، اللي دويت على ليله الدخله. غادي نديرها ان شاء الله بروشينمون في اليوتيوب ديالي وفي الفيسبوك هذا ديالي. دونك الفيسبوك ها هما نتوما كتعرفوا نتوما داخلين فيه دابا، اللي هو حاتم شرفي الدريسي ميدسان بسيكو سيكسولوج. هذه هي لا سول باج اللي عندي، الوحيده اللي عندي. واليوتيوب القناه ديالي دوك حاتم شرفي الدريسي. والانستغرام عندي واحد تا هو بسميتو دوك حاتم شرفي الدريسي متصله. دوك حاتم شرفي الدريسي انستغرام. دونك دخلوا في الانستغرام، دخلوا في القناه ديال اليوتيوب، وهنايا في الفيسبوك تا هو. وهادو هما الثلاثه اللي عندي ديال لي ريزو سوسيو اللي كندخل لهم، وهادو هما فين غادي تلقاوني بثلاثه. دونك بيان سور وفي العياده راه كتبات هذا، كتبات لو نيميرو. دونك كنشكركم فريمون كاملين على هذا الوفاء ديالكم، وعلى تبارك الله المستوى ديالكم والاسئله ديالكم اللي كي او نيفو اللي كتعبر على المستوى ديال تبارك الله الشعب المغربي. مو جو سوي تري فيير دو ما فامي، انا جو سوي مفتخر بكم بزاف. دونك كنشكركم بزاف. دونك ردوا بالكم الله يخليكم، ما تبقاوش دابا تحبسات القرايه، تحبس كلشي. ماشي معنيتها راه عطله، ماشي معنيتها غنخرجوا نمشيو للتجمعات، ماشي معنيتها غنمشيو نخرجوا نتلاقاو مع الناس بابو الصحاب ونديروا تجمعات ونبداو نخرجوا ونديروا نو. راه مديور هاد الشيء. حبسوا المدرسه باش ولادكم تحميوهم يبقاو في الدار، باش نتوما تقللوا من الخروج، تقللوا من التجمعات، وتقللوا من هاد الشيء. انا كما قلت لكم دابا ان شاء الله ملي غادي نكمل له لايف، انا غادي نحط لكم الوقايه اللي غادي ديروا بالنسبه لكم، بالنسبه لوليداتكم، ان بتي تكست باش غادي تبعوه اللي هو سامبل، وتفهموا شويه الفيروس كيفاش كيدير اي تو سا. دونك غادي نحطوا لكم دابا من بعد لو لايف ان شاء الله. وكنشكركم كاملين، وتهلاو في راسكم، وان شاء الله كما العاده الا بقينا في الحياه ان شاء الله نتلاقاو نهار الحد الجاي مع 6 ديال العشيه ان شاء الله، كما في العائله ديال لو لايف ديالنا. وكما كنقول لكم دائما سي لا بوزيتيف اتيتود، كونوا ايجابيين، حتى حاجه ما غادي تهبطنا لتحت. اون فا كومباتر هاد لو فيروس هذا ان شاء الله، وغادي نمشيو وغادي نفوتوه. وخاص دابا الكره عندنا حنايا، حنا اللي خصنا دابا اننا ما نديروش تجمعات، ما نديروش تبقاو داك البوسان والتعناق وداك الشيء وكلشي غادي نحيدوه التجمعات، ونحاولوا انه غير هاد الايام هادي، هاد الفتره هادي غادي تدوز. الواحد كل واحد يشد زعما ما يتخلطش بزاف مع نامبورت كي ومع الناس، لانه اي واحد يقدر يكون مصاب. ردوا بالكم وكونوا ايجابيين في الحياه ان شاء الله. هذا الشيء غادي يدوز ان شاء الله، وغادي باراده الله ان شاء الله، وغادي يدوز بوزيتيف اتيتود، وتبقاو على خير.